عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ اش تعودوا؟ كلشي مزيان؟ كي دايره الصحه؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الخدمه مع القرايه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يكون عندكم كلشي بخير وعلى خير. المهم اليوم جيت عندكم بواحد الفيديو جديد اللي تيهضر على موضوع اخر من غير الدار، من غير الميكاب، من غير لي فلوغ العاديين. اليوم فيديو تيهضر على الفيزا ايتوديون الاولاد اللي تيكملوا البنات اللي تيكملوا المهم البكالوريا وتيقرروا يكملوا لي زيتود سوبيريور في فرنسا. اليوم جيتكم نهضر لكم على بروسيدور واخر حاجه هي باش نهضر لكم او كور د لا فيديو كيفاش غتقدروا تعيشوا في فرنسا باقل ثمن ونوتيليزون لا بورس، والمهم كيفاش غتقدروا ديروا اوسي لا دوموند على قبل لا بورس. المهم غنبداو بعدا بلا بروسيدور هي كامبوس فرانس. لقاش عارفين هذه كاينه في المغرب، الا بغينا نجيو لفرنسا ضروري ما ندوزو من كامبوس فرانس. المهم كيفاش غنديروا؟ تندخلوا في السيت ديال كامبوس فرانس، غنخلي لكم لو لين هنا. غتدخلوا ليه vous allez créer un dossier. هذا لو دوسي هو سميتو جو سوي كانديدا. غديروا كاع لي زانفورماسيون بيرسونيل كاملين، غتبداو بسميتكم، كنيتكم، نهار المهم اللي دزتو فيه، البلاصه اللي دزتو فيها، كاع البلايص. يعني غديروا فوتر كورسوس، فوتر باركور سكولير، يعني غتحطوا لي نوت، كلشي يعني هذاك الشيء كامل اللي يتعلق بالدراسه ديالكم غتحطوها. هادشي اللي المهم باقي صغير وباغي يقرر يمشي لفرنسا ملي ياخذ الباك، اسي دو بروندر دي بون نوت، لحقاش لي نوت يلعبوا دور كبير بزاف. واخا حنا تيقولوا بلا غير نمره ما عندهاش شي حاجه يعني مهمه في الحياه، ولكن هي تلعب دور كبير في هاد لا بروسيدور. المهم غديروا لي نوت ديالكم وغتحطوا ان ديبلوم، واحد ديبلوم اللي سي بروفي، يعني سي بروفي، سمحوا لي على الكلمه. المهم il va prouver لو نيفو دو فرونسي ديالكم. هما باش تمشي لفرنسا خاص تكون عندك او موان B2. كيفاش نقدر ناخذ هاد الدبلوم؟ il y a deux typologie. عندنا TCF وعندنا لو دلف. انا غنصحكم ديروا TCF لحقاش TCF اسهل. علاش؟ غنمشي ندير، انا غنوريكم دابا لا ديفيرونس. غنمشي عندهم غيديروا لي اكزامان، ملي غندير هاد الاكزامان هما اللي غيقرروا ان النيفو عندي. فهمتي بغيت نقول؟ يعني انا غنمشي ندير اكزامان بحال الناس، ملي غيشوفوا الطريقه اللي تنكتب بها، الطريقه اللي غندير ما برودكسيون اورال، الطريقه يعني باش غنكتب، باش غنقدر نتحاور معاهم، هما غيعطيوني لو نيفو. يقدر عندي نيفو سي ان ولا نيفو بي 2، ولا ما كنلقاونيش مهم ما عندناش الفرنساويه مسرحه غيلقاو عندي غير بي 1. المهم هادي. اما لو دالف انا اللي تمشي عندهم تنقول لهم ايكوتي بغيت ندير ليكزامان ديال بي 2، يعني انا اللي غنقرر ان نيفو بغيت ندوز عليه ليكزامان. هذه اول حاجه في البيت. المهم هذا هو لو دالف. باش عندنا الدالف سي لا ميم بروسيدور. داش غندير لكم لي تيبولوجي دي بروف. vous aurez une compréhension écrite, une compréhension orale, production écrite et production orale. هادشي في لو دالف لقاش انا دوزت لو دالف. مي سي لا ميم شوز اوسي بور لو تي سي اف. في لو تي سي اف تيكون داكشي سهل بارابور للدالف. المهم الا سمعتوا شويه الصوت راني حقاش راني جالسه برا، قلت اليوم نخليكم ندير لكم واحد الفلوق شويه ديفيرون. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا. ملي صافي صوبت الدوسي ديالي قديتو، جا الوقت ديال نختار لي فورماسيون لي زيتابليسمون اللي انا غنبغي ندير. النصيحه ديالي اللي غنقدر نعطيكم دابا هي ما تزربوش على لي زيتابليسمون. عندك في راسك واحد ليتابليسمون، سير لجوجل قلب واش ان مستوى الدراسي تيعطي، واش غيساعدني نقلب على لوبجيكتيف ديالي، واش يعني ان ماده تيدير الطريقه تاع ليفالواسيون ديالهم. يعني غنبدا نقلب غنبحث واش هاد ليتابليسمون الي ادابتي امون ماشي امون نيفو، يعني امون اوبجيكتيف، يعني الحاجه اللي باغي نولي انا واحد. المهم اون فوا صافي درتو لي زيتابليسمون اللي بغيتو اللي يرتاح ليهم خاطركم، غتصوبوا بور شاك فورماسيون الا تخد موتيفاسيون. هاد لي لتر دو موتيفاسيون ننصحكم انا اختاروا وحده و ادابتوها بور شاك فورماسيون. ملي غتادابتيو كل وحده بور شاك فورماسيون صافي غوصل اللحظه اللي غتدفعوا الدوسي ديالكم. في اون فوا باغيين تدفعوا الدوسي ديالكم خاصكم تخلصوا دي دروا. كامبوس فرانس تنصحكم بواحد الحاجه، ما تخلصوا هاد لي دروا في اللحظه اللي غتبغوا تدفعوا الدوسي ديالكم، ما تخلصوهمش قبل ما يكونوا بحال هكا تقلبوا على ليتابليسمون فين ما تخلصوهمش قبل، خلصوهم في اللحظه اللي غتبغوا تدفعوا. صافي دفعتوا لو دوسي ديالكم، دخلتوا صافي وزافي في سوميتر جو سومي مون دوسي، صافي كمل. صافي دابا غتبقى الدور الكامبوس فرانس هو اللي كيفا تريدي فوتر دوسي، هو اللي غيشوف واش خلصتوا لي دروا، واش حطيتوا كاع الاوراق اللي محتاجينه، يعني غيشوف الدوسي ديالكم من ا حتى زد. لا شاف بلا خاصه شي حاجه راه غيصيفط لكم امال، يعني صافي سيروا
يعني حطيو هذيك الحاجه اللي خاصه. ما كانت خاصها حتى شي حاجه غيصيفطوا لكم بور ان اونتروتيان. هاد لونتروتيان ما تخلعوش ما تدهشروش، بقاو طبيعيين. المهم ديو معكم كاع لي كوبي اوريجينال اللي درتو ملي عمرتو الدوسي ديالكم، ديهم معكم، ديو معكم فو نوت وكلشي، سيرو ترونكيل. هما ملي غتوصلوا عندهم سي غيسولوكم علاش بغيتو تمشيو لفرنسا، غيقولوا قدموا ريوسكم، يعني غيطرحوا لكم دي اسئله بازيك، ولكن هما غيبغيو يسمعوا الفرنسي ديالكم حتى هو غيلعب دور، وغيقول لكم غيسولوكم على البروجي ديالكم. دونك قبل ما تمشيو لتما يعني ديروا اون تراس في فوتر تيت ولا ان شيما دو بروجي ديالكم اللي باغيين ديروا في فرنسا. داكوغ صافي. ملي كملتو لونتروتيان صافي دابا غتبقاو تسناو كي لي زيتابليسمون يجاوبوكم. ليتابليسمون غياخذوا الوقت ديالهم عاد باش غيعطيوكم الجواب ديالهم، ونهار اللي غيجاوبوكم vous allez avoir des refus et des acceptations. C'est sûrement غيكون عندكم les acceptations، يعني ما تخلعوش. صافي من الا كان هذاك ليتابليسمون اللي كنتو نتوما باغيين قبلكم، صافي تقبلتو راكم مزيانين، صافي نتوما غتاكسبتيو لا فورماسيون اللي باغيين. une fois que قبلتوها غيصيفطوا لكم une attestation d'acceptation، و ميم طون كامبوس فرانس غيصيفط لكم واحد ليميل اللي غيقول لكم بلا صافي تقدروا تشدوا رونديفو على قبل الفيزا. دابا الفيزا كي تنديروا ليها هي حرير تحريره، باسكو خصكم تهزوا لها الوراق وتصوبوا وكلشي، ولكن انا في هذا الفيديو غنحاول نسهل لكم الامور وغنخلي لكم كاع لي ليان اللي غتحتاجوا، يعني ما غنساكم حتى شي حاجه. دابا بور الفيزا خاصنا attestation d'acceptation اللي غيصيفطوا لكم، هذيك غتكون عندكم. غتحتاجوا ان باسبور، غتحتاجوا ان اكستري دو نيسونس، غتحتاجوا جوج تصاور هذوك الصغيورين عرفتوهم، و غتحتاجوا ورقه ديال البنك ديالكم اللي تاتيستي، يعني تقول موجات، يعني الاتيست كوم كوا vous avez de l'argent في هذا لو كونط، يعني عندكم بحال مثلا 7 مليون، بما عندكم دي ريسورس باش غتقدروا تعيشوا في فرنسا. باش لما كانش عندكم واحد لو ريسورس سوفيزون ما غيقبلوكمش، فهمتوا؟ يعني ما غيقولوا يعني هذا ما عندهمش يعيش في فرنسا وعلاش، فهمتوا؟ يعني بحال هكا، يعني خص حسن يكونوا واحد سويه تاع الفلويسات يكون عندكم في الكونط. صافي من بعد هاد اللحظه خاصكم ديروا اون بروميير دوموند اون لين، تدار في لو سيت ديال فيزا فرانس. انا غنخلي لكم لو لين هنا، غتدخلوا ليه غتلقاو كاع لي زيتاب، غديروا بروميير دوموند اون لين. صافي غيخليو لكم دي تروك تيليشارجي، جوج ورقات تيليشارجيهم. اون فوا صافي تيليشارجيتهم غتشدوهم غتاخذوا رونديفو، مع لو رونديفو غديو هاد الوريقات. صافي غتمشيو ديروا رونديفو، غتدفعوا وريقاتكم، صافي غتسناو، ومن بعد صافي اخر لحظه غتبقاو تتابعوا الدوسي ديالكم. صافي اون فوا كو فوزافي ديبوزي الدوسي صافي غتمشيو لداركم غتسناو، وغتبقاو تتابعوا الدوسي ديالكم بشويه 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 عليكم. يعني بلا يعني باغ اكزومبل لو تريتمون ديال فيزا لون سوجور تياخذ، انا غنقول لكم 3 موا. المهم في لا دوموند اون لين راه تتخلصوا حتى واحد لاطاس، نسيت ما قلتهاش لكم، سمحوا لي. هاد لاطاس هي 500 درهم، سيتادير 50 اورو هنا في فرنسا تتخلصوها، سيتادير المهم تتخلصوا لي دروا ديال الفيزا. المهم حنا المغاربه غنخلصوا 50 درهم، الوغ يا دي دوطخ بي اللي ما غيخلصوش 50 درهم، غيخلصوا 990 درهم. علاش حنا لاقاش حنا داخلين في لا ليست دي واحد لا ليست سميتها EFF، يعني هي دو باز ان فيت سي بروسيدور اون فرانس، عندهم هاد بحال هاد اللعبه هكا. غنخليكم حتى اللين ديالها باش يكون عندكم بلوس دانفو. من بعد صافي ملي خديتو الفيزا، المهم اون فوا صافي وصلتوا لفرنسا وجلستوا، صافي ما عندكم صافي قضيتوا اموركم، جا الوقت باش تفاليديو الفيزا ديالكم. هذه سي اون ايتاب تري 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 امبورطون. اسمعوا ليا، دابا عندكم اول حاجه تقدروا ديروها اون لين، انا نخلي لكم السيت هنا، او سميتو عندهم ديريكتومون في لا بريفكتور. ديجا اش خاصكم تحتاجوا في هاد لا فاليداسيون؟ غتحتاجوا اون ادريس ميل فاليد، غتحتاجوا اون ادريس فين ساكنين هنا في فرنسا، غتحتاجوا اون كارت بانكار باش تخلصوا لي تاكس توجور، غتحتاجوا فوتر فيزا اللي اصلا مهمه، وغتحتاجوا المهم غتقولوا خاصكم تقولوا لي متى النهار امتى وصلتوا لفرنسا. المهم من غير هاد القضيه
اللي ما عندوش كارت بانكار ولا باقي ما صوبهاش، لقيت عارفه انا تياخذوا شويه الوقت مع لي كارت بانكار، ما تيصيفطوهمش دغيا. اول حاجه تقدروا تمشيو وتاخذوا ان سميتو ان تامبر الكترونيك من عند لو تابا، صافي تقدروا تستعملوه هو داير. المهم ديركم هذاك الشيء كامل غيطلع لكم ب 50 اورو، سيتادير 500 درهم. ايوا تجيو تدخل الفيزا وكديتو كلشي صافي، ها هي الامور مقاده. المهم غنرجعوا شويه اللور على قبل لي لوجمون. كيفاش نقدروا نديروا لا دوموند ديال اللوجمون ديالنا؟ اول حاجه ملي تجي هنا في فرنسا شويه صعيبه تلقاي اللوجمون، ولكن كاينين عندك كاينين لي لوجمون كروز، كاين لي لوجمون بريفي. باش تقلب على لوجمون بريفي واخا تكون انت في المغرب بدا تقلب، كاين واحد لو سيت سميتو لو بون كوان، غنخلي لكم حتى هو لو لين هنا. هاد لو سيت اللي سميتو لو بون كوان تدخل تقلب على ديور دي ستوديو، كاينين شي بلايص اللي غتلقاهم يعني موجودين. انا غنصحكم بالستوديو اللي هو اسهل حاجه. وكاينين لي لوجمون كروز اللي هما ايبر براتيك ساهلين، يعني تدير لا دوموند ديالهم. غنخلي لكم في هاد لو لين دخلوا وغتشوفوا. هما غيبداو دابا لي دوموند لو 5 مي، ماشي 5 مي، وي لو 5 مي، 5 مي جو بونس. المهم غتلقاوها مكتوبه في لو لين، وراه غنخلي لكم حتى في صندوق الوصف امتى غيبداو. المهم غيبداو ديروا لا دوموند ديالكم وكلشي، ولكن قبل ما ديروا لا دوموند ديالكم خصكم ديروا اوسي لا دوموند ديال لا بورس، باش تقدر لقاش مدار ولا ما كانش عندك هاد لو دوسيي دي سي او ومصاب ما تقدروش تدفعوا، يعني خاصو يكون عندكم. المهم باش ننصحكم يعني ديروا هاد لا دوموند بور لي لوجمون ديال الكوز، يعني السكن الجامعي ديال فرنسا. علاش؟ لحقاش عنده دي بوين تري مي تري بوزيتيف. باغ اكزومبل اول حاجه تخلصوا غير الكرا، ما تخلصوا لا ضو لا ما، يعني vous pouvez rester tranquille من هاد الجهه. اول حاجه سون تري سيكوريزي، باش نقولش على لوجمون اخرى ماشي سيكوريزي، ولكن انا ساكنه فيه وتنحس براسي فرونشمون تري سيكوريزي وزوين فرونشمون ونقي ويعني ومرتاحه. يعني ما يعني تخلصي كراك في لو ديبي دو موا تبقاي تفكري لا ضو لا ما لا حتى شي حاجه، يعني تعيشي هانيه بارابور لي زوت ورخيص عندك هذاك الشيء، يعني بارابور على داك الشيء اللي غيطلع عليك اللوجمون بريفي. المهم صافي ملي على قبل هاد القضيه ديال لي لوجمون تنصحكم، المهم اللي باغي ياخذ ان لوجمون فكروا في لي لوجمون كروز. انا بعض المرات تمشي يعني في شي بلاصه لقيت نخاف من الحشرات، ولكن تخافوش عليها. لا شفتي راه غتلقوني مطرت من الفيديو هربت، ولكن سي با غراف. ابار سا غنقول لكم من غير هذه غنقول لكم حتى لي بري اللي كاينين في اللوجمون كروز. دابا عندنا باغ اكزومبل دو تيبولوجي، عندنا لي 9 متر كاري وعندنا لي ستوديو 18 متر كاري ولا اكثر. لي 9 متر كاري طلعوا شويه رخاص، الثمن ديالهم تيكون 236 اورو يعني. ولا ولي اوتر لي ستوديو تيكونوا 345 اورو. وغنخلي لكم شحال بالدرهم بالعربيه لحقاش دابا ما جاتنيش على بالي، غنخليها لكم في صندوق الوصف شحال بالعربيه، شحال بالدرهم بالعربيه ديالنا. المهم هذا هو الثمن ديالهم، المهم في السكن الجامعي فين تسكن هذا هو لو بري، ولكن ما تيطلعش يعني بور لي لوجمون كروز ما كانش شي ثمنه بحال تقول شي اثمنه غاليه. 2000 درهم و600 2000 درهم و600 ها هي قالتها ماما يعني هذا تسلم عليكم بزاف. المهم صافي المهم هذه ملي صافي ملي لوجمون كروز كاينين حتى لي شنو سميتو ما نفكر لكم، حتى لي بورس يعني يقدروا يعاونوكم بزاف. كاينين لا بورس دو ميريت اللي تفتح لكم ديريكتومون المغرب، انه الا كنتو يعني تقراو مزيان وعندكم دو ان بون نيفو كاين ديال في المغرب. من بعد عندكم دي بورس دو ريشيرش، عندكم دي بورس ديكول فرانس، وعندكم ميم دي بورس بور لو ستاج. وكاين حتى واحد البورس اخر سميتها لا بورس كريدير سوسي ديك اللي تشدوها هنا في فرنسا. يعني الا كنتو نتوما هنا في فرنسا صافي 2 ans وعندكم ديجا ان افي دامبو ديالكم بيرسونيل، تقدروا ديروا هاد لا دوموند. اي سي سورمون ما حنا اتوديون ويكون عندنا سورمون ما يكونش عندنا شي افي دامبو لي زعما في 1000 اورو ولا ما عرفتش سميت افي دامبو بالحقيقه بالعربيه، يعني هي كل واحد خدام تيخلص الضريبه ما عرفتش ملي تيشدو، شي واحد يخلي لي في الكومونتير اش سميتو بالعربيه. المهم تيكون عندك افي دامبو صافي تمشي دير لا دوموند صافي تيعطيوه لك. الوغ ديجا سي هيبر سامبل بور لي زيتيون، ما تيبقاوش يعطلوا ملي غيشوفوا عندك تي اتوديون تي توت سول ان فرانس اي تو يعطيوك لا بورس وزانكيتي. هذه هي الطريقه يعني اسهل. المهم قلت لكم من لي بورس غنعطيكم واحد دي زانفورماسيون سوبليمونتير. هاد لي زانفورماسيون اشنو هما؟ اول حاجه ملي تكونوا ديروا لا بروسيدور فرانس غنخلي لكم دي كونتاكت في اللحظه اللي غتكونوا ديروا فيها لقيتوا اي مشكل ولا الدوسي ما عرفتيش غتحطوا فيها اين ورقه خاصه، كاين واحد لو نيميرو غنخليه لكم في صندوق الواتساب تقدروا تعيطوا عليه.
ما فهمتوا شي حاجه ولا بغيتوا شي حاجه. ابخي غنخلي لكم واحد ليميل سوف اون كا دورجونس صيفطوا ليها، يعني لا الدوسي ما بغاش ما جاوبوكمش في هذاك لا ديلي ولا قربتوا تمشيو لفرنسا ولقيتوا شي مشكله ايتو. وغنخلي لكم لا باج فيسبوك ديالهم تو لي ميركودي تيديروا دي لايف de 13h30 à 16h30. في هاد لي لايف vous pouvez poser tous les questions اللي بغيتو، كاع لي كيسيون اللي بغيتو vous pouvez la poser، il n'y a pas de souci. المهم وصلنا لنهايه الفيديو، تنشكركم بزاف على المتابعه ولحقيت وصلتوا حتى لاخر الفيديو. الا كانت شي حاجه ما قلتها صحيحه تقدروا تخليوا ليا تخليوها ليا في لي كومونتير ديالكم وصححوها عليا الا بغيتوا. المهم تنشكركم بزاف ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وديروا لايك ابونيفو وفعلوا الجرس غتكون في الجهه. المهم تنشكركم بزاف بزاف بزاف. يلا بيزو بيزو، سلا بروشين فيديو.